مساكم الله بالخير والعافية. طبعا اليوم جايكم بمنتج. طبعا تعاي اللي ما عندك خدود وخشمش تارس وجهك وباقي هيك بدون خدود، على شنو؟ اليوم جبت لكم كبسول الماسة. طبعا هذا الماسة خلال اسبوع راح ينطيك امتلاء للخدود، وراح ينطيك يعني نضارة للبشرة. خلال اسبوع تحسين خدودك تقولين تفاحة، نضارة وامتلاء للخدود مو طبيعي. طبعا والتجربة خير برهان. صار له فترة من جبته للمحل، شفت النتيجة، الزبونات اللي اخذوه، يلا اعلنت عنه. كبسول الماسة، تردين اخذي له screen واخذيه من اقرب cosmetic عليش. تردين توصيل موجود عندنا، تردين تشرفيني لل cosmetic، cosmetic عيون الصبا، بغداد، شعلة، سوق النصر، مقابل سنتر ماريا لازياء العرائس، داخل فرع امير الخياط.